There's a new ride-hailing service on the horizon, but it comes with a twist. Straight out of Siberia, there comes another on-demand taxi application. أبرد مدينة في العالم موجودة في ياقوتيا. درجة الحرارة بتصل لسالب 50 أو سالب 60 في الشتاء. أعتقد أن ده على الأرجح واحد من أهم أسباب ازدهار شركات تكنولوجيا المعلومات هنا. Dari Siberia ke Jakarta, InDrive bekerja keras untuk mendobrak monopoli aplikasi taksi. Якутск Сібірден бастапқы капиталы 1 миллиард 230 миллион доллардан тұратын InDrive атты жаңа ғажайып мәңгілікке қалу үшін кетті. Tidak ada tarif tetap di InDrive. Inilah yang membuat InDrive berbeda dari para pesaing besarnya. عشان كده بطريقة ما منحنا الركاب والكباتن حرية الاختيار. Pengemudi memilih pesanan yang masuk dan penumpang memilih siapa pengemudinya. Arsen Somsky, pendiri InDrive berkata, yang jadi penentu adalah manusia, bukan algoritma. لأننا بنهتم بالأشخاص دول وبنفهمهم. ¿Quién se toma tiempo para ofertar por un viaje? Negociar el precio es más una estrategia de marketing. InDrive is focused on addressing injustice in markets underserved by its competitors. The second place in terms of installations in mobility after Uber and fourth place in travel ahead of Airbnb. How realistic is that? InDrive is the second most downloaded ride-hailing app in the world. الهدف الاستراتيجي الأساسي لينا هو التأثير الإيجابي على حياة مليار شخص على الأقل بحلول سنة 2030. اتولدت في ياكوتسك، أبرد مدينة في العالم. وعلى الرغم من إن مناخها قاسي جداً، إلا إن انطباعات طفولتي مليانة بالأيام المشمسة أو أيام الشتاء البيضة بالكامل. اتولدت في عيلة كلها علماء. كنت متعود أقرأ كتب كتير. في يوم من الأيام نظم كل زمايلي في المدرسة عزاء ليا لما ما جيتش، وبعدت كام يوم عن المدرسة. كانت مناسبة منظمة جدا جدا، ومحدش فيهم كلمني ولا لاحظوا وجودي لمدة أسبوعين. كان الموضوع كويس بالنسبة لي، عشان لما ما تكلموش معايا ما كنتش بتلعثم في الكلام. كل الناس بيبدأوا يتلعثموا في الكلام في عمر 4 سنين تقريبا. نفس الشيء بالنسبة لي، ومن ساعتها وأنا بتلعثم طول حياتي. لكن أنا ممتن لكل التحديات دي، لأنها شكلت حياتي كشخص. ده كان آخر الاتحاد السوفيتي. كانت الدولة الكبيرة بدأت في الانهيار، والناس ساعتها كانوا بطلوا يصدقوا في الشيوعية والاشتراكية، وكان وقت زيادة معدل الإجرام. في بعض الأيام ما كانش عندنا فرصة إننا نشتري أكل. الناس كانوا بيتخانقوا في طوابير طويلة جدا على الأكل. كانت فترة صعبة بالنسبة لنا. أنا اتولدت وتربيت في ياكوتسك. أنا من عرق السخا. ثقافة السخا فريدة من نوعها تماماً، لأنهم بيعيشوا في أقصى الظروف في العالم. هي بعيدة جداً عن كل مكان. إحنا بنهتم بالعيلة والمجتمع. لما بتعيش في الظروف القاسية دي مش هتقدر تعيش على قيد الحياة لوحدك. لما كان عندي 7 أو 8 سنين قدم لي والدي هدية عيد ميلادي. كانت عربية لعبة بسيطة جدا،
لكن العربية اللعبة دي يمكن برمجتها. مش عارف أشرح لك إزاي. تقدر تعمل إعداد تسلسل الخطوات والإجراءات. على سبيل المثال إنك تتقدم لقدام وبعدها تلف 45 درجة، وبعد كده تضرب نار 5 مرات، وبعدها ترجع لورا نص متر، وهكذا. وفجأة الموضوع أثار اهتمامي بالبرمجة، وبدأت أقرأ عن تكنولوجيا المعلومات، عن أجهزة الكمبيوتر. وقت قبولي في كلية الفيزياء والرياضيات كان عندنا إمكانية الوصول لفصل دراسي للكمبيوتر في الجامعة المحلية. في أواخر العقد الأول من القرن ال21 كان شغفي الرئيسي هو فكرة إنشاء صناعة محلية قوية لتكنولوجيا المعلومات. كنت أعرف أرسن بصفته مالك موقع ykt.ru. ykt.ru لياكوستيك كان زي جوجل. أنا متأكد إن أول شيء بيفتحه كل شخص بيشتغل في أي مكتب على جهاز الكمبيوتر هو ykt.ru. كانت ykt.ru هي وسيلة الإعلام المستقلة الرئيسية في ياقوتيا، وكانت لفترة طويلة بتحارب الحاجات السلبية، على سبيل المثال الفساد. ساعدنا أشخاص كتير. أعتقد إننا قدمنا مساهمة كبيرة في تنمية المجتمع المحلي، وقمنا بإعداد متخصصين في مجال التكنولوجيا ومحترفين التكنولوجيا. عندنا شتاء طويل وممتد، الدنيا بتبقى ضلمة الصبح وضلمة بعد الظهر، وبالليل بيكون الجو مظلم جدا. أعتقد إن ده على الأرجح واحد من أهم أسباب ازدهار شركات تكنولوجيا المعلومات هنا. كانت حياة بسيطة جدا. ما كانش عندنا كهرباء لحد نص اليوم، ما كانش عندنا تدفئة مركزية في قريتنا، عشان كده كان لازم نعمل كل حاجة بإيدينا. الناس بيبقى عندها شجاعة كبيرة وقت حلول مشاكل الحياة الواقعية والمشاكل اليومية. هم سريعين جدا. كان الجو بارد جدا، حوالي 50 درجة مئوية تحت الصفر لما بتستنى الأتوبيس، والوقت بيبقى ضلمة جدا لأن الدنيا بتضلم من الساعة 2 أو 3. أحيانا الموضوع بيبقى حوالي نص ساعة أو أكتر، وبتتمنى إن أي ضوء جاي يبقى هو الأتوبيس اللي هيوصلك البيت. ياكوتسك مدينة صغيرة والناس كلها تعرف بعض. كان في بعض الاحتكارات، وكانت واحدة من الاحتكارات دي خدمات التاكسي. كانوا شركات مختلفة لكنهم كانوا عارفين بعض، وخلال فترة ذروة عيد الميلاد ورأس السنة رفعوا الأسعار في يوم وليلة، ضعفوها. كل سنة كان سواقين التاكسي بيرفعوا الأسعار، ده زي التضخم السنوي، لكنهم رفعوها في السنة دي حوالي 50 روبل. الناس وقتها ما عملوش ثورة، ولكن الموضوع كان صعب جدا على الكل. بدأت القصة دي في اليوم اللي قررت فيه شركات السيارات الأجرة في ياكوستيك رفع أجرتها في نفس اليوم، وكان اتفاق كارتيل وكان ظلم. أسست مجموعة لأصحابي عشان يقدروا يوفروا فلوس في توصيلات التاكسي ويوصلوا بعضهم بسعر رخيص، وهكذا. بعد كده الموضوع خرج عن السيطرة. بعت دعاوي ل50 صديق عشان نبدأ، وبعدها قام صحابي بدعوة أصحابهم، وبعدها اتطور الموضوع من هنا. انضميت بنفسي للموقع ده بعد أسابيع قليلة من إطلاقه عشان وصى بيه أصحابي. قالوا واو دي فكرة تحفة، مش هتحتاج تطلب تاكسي، انت بس هتدخل على الانترنت وتعمل طلبك ويكتب شخص السعر وتتفاوض على السعر ده. الموضوع مدهش، الموضوع أرخص بكتير، وفي خلال أيام قليلة بس كان في الآلاف من الأشخاص في المجموعة دي بدأوا في مساعدة بعض، وكان زي المجتمع. وشفت إن في إمكانات كبيرة جدا ونمو عضوي. لما شفت ظاهرة السواقين المستقلين اللي انطلقت في وقت قصير وانضم ليها أكتر من 50,000 شخص بأعداد صغيرة للمجموعة دي، وبدأوا في استخدام الخدمة بنشاط. أرسن اتصل بيا مرة على في كونتاكت، كتب لي على في كونتاكت وقال لي أنا فلان الفلاني وأنا مهتم بمشروعك، بتفكر تبيعه؟ حبس أرسن نفسه مع 3 من مهندسين البرمجيات. ما تزعجنيش، سيب لي وقت لتطوير الموضوع ده. في خلال كام شهر قليلين اتطور ابليكيشن اندرايف. اللي بيميزنا هو إننا في الأساس مجتمع، زي شبكة اجتماعية لربط الأشخاص اللي محتاجين يعملوا حاجة مع الأشخاص اللي بيعرضوا وقتهم قصاد إنهم يعملوا الحاجات المطلوبة.
وممكن الحاجة دي تكون أي شيء. أعتقد إن الفرق الأساسي هو إن نشاطاتنا بتقوم على أساس غير مادي. هتطرق لاختلاف مهم وهو التفاعل البشري المباشر. أفتكر كويس في الأيام الأولى لما كانت مجموعة وسائل التواصل الاجتماعي اكتشفت بنت بالليل إنها ما عندهاش بخاخة الحساسية، واتصلت ب911 وقالوا لها إنهم ما عندهمش أي عربيات شغالة أو متاحة دلوقتي. وقتها البنت اضطرت تستنى رغم الحالة الطارئة دي، واتصلت بأكتر من تاكسي وقالوا لها إنهم مش بيقدموا خدمة زي دي. لما طلبت من ناس في مجموعة التواصل الاجتماعي دي، بعت لها واحد من المشاركين في المجموعة البخاخة في وقت قصير جدا وأنقذ حياتها. وده كان مثال كويس جدا على مدى أهمية التفاعل المباشر والبشري. ناس كتير أول ما تعرفوا علينا بدأوا يستخدمونا بنشاط، وبدأوا يدعوا كل دايرتهم الاجتماعية لاستخدامنا كمان. الكلام كان وما زال المصدر الرئيسي لمستخدمي إندرايف الجداد. بدأت الناس كلها في استخدامه، وكان من أوائل التطبيقات اللي صنعتها دولة سخا أصلاً. وبعدها بدأ بعد كده في توسيع نطاق الشغل، توظيف الناس، وبدأنا في عدد قليل من المدن في روسيا. وبعدها انطلق الفريق في كازاخستان، وحققت كازاخستان نجاح مبهر بين يوم وليلة. وشفنا الفرصة دي في كل مكان، وقررت التركيز على الأشخاص اللي زينا، اللي نشأتهم متواضعة جدا وعندهم خلفية متواضعة، لأننا كلنا زي الناس دي. عشان كده بدأنا نركز على البلدان النامية وعلى المجتمعات المحرومة من الخدمات، وده هو المكان اللي هنلاقي فيه مفتاح النجاح، لأننا بنهتم وفاهمين الناس دي وبنشوفهم وشايفيننا. اسمي عبداية، سني 15 سنة، عايش في لاغوس، نيجيريا. لاغوس هي المكان اللي يمكن يكون الناس فيه مبسوطين، بس في أماكن برضو متضررة. البيئة المحيطة ساعات بتكون ساحقة. الأشرار عادة بيتسببوا في الفوضى. بالنسبة لي الموضوع مخيف. أنا مش بحب الخناقات أو إني أعمل مشاكل. الكهرباء الموجودة في بيتنا قطعوها، وإحنا عادة بندفع 4000، لكنهم رفعوا المبلغ ل 15000، عشان كده ما بقاش عندنا القدرة ندفعها. حاسس وكأني في عالم ما فيهوش حاجة ينفع تتعمل أو حد يتحرك. بحب الرسم، وعادة الرسومات بتبقى رسومات كرتونية. كنت محتاج بس أرسم بطل خارق، شخص يقدر يساعد في أنواع المشاكل اللي بتحصل في العالم. أعتقد إننا موجودين في الدنيا عشان نساعد بعض. لو كنت مش بتساعد فليه أنت موجود؟ ده اللي بيحفزني. كل يوم سبت وحد بروح أكاديمية الإطفاء. روتين تمرينتنا زي الجحيم. في آخرها ببقى عطشانة وببقى تعبانة، بس لسه بستمتع بيهم جداً. اسمي ليزيث غوادالابي مارتينيز ستريار، سني 32 سنة. أنا أصلاً من سالتيلو، كنت ضابط شرطة. كنت بركب عربية الدورية وبفكر إننا هنساعد شخص النهاردة، واللي عجبني أكتر إني محتاجة الفرصة للمساعدة بصدق بالطريقة دي. من الصعب جداً إنك تكوني أم شرطية في وقت واحد بسبب الورديات. بدأ ابني الصغير أصغر واحد يواجه مشاكل. الدكتور قال إنها مشكلة نفسية بحتة، وأكيد كانت بسبب الطلاق. حسيت بالذنب لأن المشكلة دي كانت بسببي وبسبب باباه.
كأني أنا اللي بسبب له الأذى، وده مؤلم، فعلا مؤلم. اسمي إيتام، عايش قريب من بوجور. في مرحلة الإعدادية ساعات كانوا بيفتشوا على الشعر وكانوا بيزعقوا لأصحابي. قلت لهم يقصوا شعرهم معايا. لما بقص شعر أبيض لحد الموضوع كان بيزعلني لأنه بيفكرني بوالدي. اتوفى والدي لما كنت في إعدادي. لما كنت بتعلم قص الشعر كان والدي بيحب إني أجرب عليه. كان عنده شعر أبيض كتير. أيوة اطلع على الشجرة. هات بس ثمرة الليمون. أيوة. تمام؟ ده بالنسبة لي كفاية. هي نفسها تروح على السينما، لو والدها ما وافقش على ده فمش هتروح. انتوا بتروحوا السينما كتير؟ ما راحتش السينما قبل كده، بس هي عاوزة تروح، لكن باباها مش بيسمح بده. يعني انتوا مش بتشوفوا خالص أفلام سوا؟ لا خالص. في الوقت ده كنت شغال في دوام كامل. لما حصلت جائحة كوفيد-19 مشوني من الشغل. بنتي كانت مريضة في الوقت ده. لما هي تعبت كنت قلقان جدا ازاي هجيب فلوس لعلاجها. كان خياري الوحيد هو ان استلف فلوس من اخويا واودي بنتي العيادة. بنتي كانت تعبانة جدا وكنت خايف عليها جدا. في حاجة واحدة مشتركة جدا بين ناس كتير في كل العالم من البلدان النامية، وهو إنهم عايزين يكون عندهم حياة أحسن، عايزين يكون عندهم راحة أكتر ووقت أكتر لنفسهم. لفيت أنا وأرسن وبعض الأشخاص التانيين في جميع أنحاء العالم عشان نعمل مقابلات مع أشخاص من مختلف دول العالم، عشان نفهم الأسواق المحلية، خدمات نقل الركاب، ومحاولة معرفة إيه الأسواق اللي هتكون كبيرة بالنسبة لنا. بعد مثلا آلاف المقابلات انطلقنا أولا في أمريكا اللاتينية، سالتيلو. لما كنا بننطلق في أمريكا اللاتينية وبلاد تانية ما كنتش عارف حتى إزاي أشتري تذاكر سفر للبلاد البعيدة جدا. لما دخلنا المدينة ما كناش حتى نعرف إزاي ندور على مكتب، زي إيه مثلا اللي ندور عليه في جوجل، وإزاي هنأجر شقة. عشان كده كتبت رسالة وسألت لو في شخص بيتكلم روسي. وفي المدينة الرائعة سالتيلو كان في شخص درس في الجامعة في روسيا، وقال لي تعال زور سالتيلو وأنا هساعدك. أنا كنت بقول له هدفع مقابل ده، لكنه قال لي لا أنا بس حابب أتدرب على لغتي الروسية. وبعدها أدركت إن هي دي المدينة. سبت شغلي كشرطية عشان كنت تعبت منها. حسيت بإني كنت محتاجة أكون مع ولادي، عشان كده كان لازم أدور على وظيفة أو دخل معين يكفي لدعم منزل وتربية طفلين، في نفس الوقت ما ياخدش وقت كتير مني عشان أقدر أكون مع أطفالي. سمعت عن إندرايف لأول مرة من أختي. قالت لي طيب أنت اشتغلتي في الشرطة وكنت في الورديات، معناها إنك تعرفي حاجات كتير، تعرفي إزاي تسوق العربية، يلا عملي كده. رديت عليها وقلت لها طيب شكل الموضوع لذيذ، اتأكدوا من ملفي الشخصي، وفي خلال يوم أو حاجة طلع لي تصريح بإني أبدأ شغل. بنتي كانت تعبانة جدا وكنت خايف عليها جدا. كان اقترح عليا صاحبي حاول التسجيل في اندرايف، هو ابلكيشن جديد لخدمات نقل الركاب على الانترنت، وهو سهل الاستخدام جدا، بس حاول تسجل. بعد التسجيل تم تفعيل حسابي على طول. بعدها قمت بتعبئة رصيدي وقدرت ابتدي شغل على طول. النموذج في الأساس هو إنه سعر عادل يقدر يتفق عليه الراكب والكباتن سوا. أعتقد إنه مفهوم قوي جداً، لأن الناس في جميع أنحاء العالم اعتادوا فعلاً إن يكون ليهم تحكم أقل وأقل في تسعيرة الركوب في التاكسيات. عشان كده بطريقة ما منحنا الركاب والكباتن حرية الاختيار. يقدر الراكب إنه يختار الكابتن اللي عايزه والعربية اللي عايزها، ولو الراكب عايز إنه يدفع أقل بس هيستنى شوية أكتر يقدر كمان يعمل ده. في خدمات تانية لنقل الركاب في أوقات الزحمة بيقدموا لك أسعار أغلى ضعفين أو 4 أضعاف، ومحدش يعرف ليه. على سبيل المثال أغلى مرتين، ليه مش 1.5 مرة؟ الشركات دي عايزين يكسبوا فلوس أكتر
عشان كده من السهل جدا إننا نفهم إن في احتمالية للتلاعب بالأسعار. في إندرايف ده مستحيل، لأن الأشخاص هم اللي بيحددوا كل شروط رحلاتهم، وبتقدر تعرض السعر الخاص بيك لو كنت راكب. والجزء التاني، الكباتن بيقدروا يقرروا لو كان الموضوع مثير للاهتمام بالنسبة لهم أو لأ، أو إذا كانوا شايفين العرض رخيص جداً يقدروا يعرضوا هم السعر اللي يناسبهم. وبالنسبة للكباتن فهي في المقام الأول واحدة من أقل العمولات في السوق، وده بيمثل مساعدة حقيقية في البلاد اللي بنشتغل فيها. وثانياً هو إن الأرباح اللي بيكسبها الكابتن مش بتتوافق مع مقدار الوقت اللي بيشتغل فيه، عشان كده في الأساس هم مش محتاجين إنهم يشتغلوا زيادة عن ساعات شغلهم، ويقدر أو تقدر إنهم يحددوا أوقاتهم بحرية ويكونوا مرنين نوعاً ما في مقدار شغلهم أو مقدار اللي بيكسبوه. وغالباً الكباتن في خدمات التوصيل التانية مش بيشوفوا بس غير النقطة ألف مكان ما هم هياخدوا الراكب، مش بيشوفوا النقطة ب ولا حتى بيشوفوا السعر. حتى لو شافوا النقطة ب في بعض الأماكن بيضطروا يكملوا، ما ينفعش يتراجعوا. لو رفضوا نظام الخدمة بيحذرهم. بتحاول الشركات دي إنها تصنع من الكباتن ما يشبه بالروبوتات. إحنا بنقدم العدالة وحرية الاختيار، وبنصنع منهم أصحاب مشاريع صغيرة. أنا لاحظت إن عدد الكباتن الستات في إندرايف زاد جداً السنة دي. لو في ستات فده معناها إنه أمان، عشان كده بدأت ستات أكتر في التسجيل. في كتير منهم بدأوا لوحدهم زي تماماً، وعشان كده عملت مجموعة يمكن لأي ست إنها تتواصل فيها مع كباتن ستات أخريات لو احتاجت لمساعدة، وهقوم أنا أو أي واحدة من الأعضاء بمساعدتهم. موجود دلوقتي 20 سواقة في المجموعة دي. من أهم اللي بيميز تطبيقنا هو إنه بيتعلق بالمجتمع والعيلة والصحاب، وبيهتموا بقرايبهم وحبايبهم. عشان كده لما بيكتشفوا حاجة وتعجبهم بيشاركوها على طول. عشان كده في بعض المدن كان الموضوع كأنه نجح بين يوم وليلة، لأنهم قالوا واو عجبني، وبدأوا في مشاركتها مع عائلتهم، بقوا زي وكلائنا. شفنا إن الركاب والكباتن كانوا سعداء جدا. كانت أعدادنا بتتزايد أسبوعيا، وبعد كام أسبوع حققنا نجاح باهر، مش كده؟ واحتفلنا. لكنها كانت قصيرة جدا، لأننا اضطرينا ننتقل لبلاد ومدن تانية. بعد سنة واحدة كان عندنا مثلا أمريكا اللاتينية كلها. إحنا شغالين في مدن رائعة زي ساو باولو، ريو دي جانيرو، مدينة المكسيك، نيو دلهي، كولكاتا، مومباي، جاكرتا. مش بس في المدن الكبيرة، بس كمان في البلاد الصغيرة وحتى القرى. على سبيل المثال أروشا، مدينة صغيرة في تنزانيا، مدينة أصغر في جنوب أفريقيا ما عندهمش حتى اسم مناسب، هي مجرد ضاحية قريب من جوهانسبرغ على سبيل المثال، أو في القرى الصغيرة في كازاخستان. وبنشتغل حتى في مدينة اسمها أوبرلانديا موجودة في جنوب البرازيل، في جزر البحر الكاريبي، بانكوك، على جزيرة بوكيت، في كوالالمبور، في جميع أنحاء العالم. الموضوع مثير جدا بالنسبة لي. عايزين نظهر إزاي تقدر تبني شركات خصبة وناجحة مالياً على أسس غير مادية وإيجابية. دي طريقتنا اللي هنعيد بيها ابتكار الرأسمالية. احنا بنشتغل كشركة خصومات، بنفرض عمولة أقل على الكباتن عندنا مقارنة بالشركات التانية، وده بيحد بشكل ما من مواردنا المالية. ولكن من ناحية تانية نموذج أعمالنا زي المغناطيس. ركزنا على الأسواق النامية والتنقل رائع. تخيل لو إنك ما قدرتش تتنقل من مكانك عشان أهلك وعيلتك وصحابك. تخيل لو كنت بتواجه تحديات في مروحك لشغلك، أو لو كان في مكان نفسك توصله تقدر تكسب فلوس أكتر. عشان كده من خلال توفير خيارات النقل لكل الأسواق النامية، هي دي المرحلة الأولى في تحدي الظلم اللي بيخلي الشركة ثورية. هي رؤية أرسن والتزامه بالرأسمالية المتجددة. مهما كان الاجتماع اللي احنا فيه ومهما كانت المناقشة اللي بنناقشها، فهو بيمتلك أفكار جديدة وأكبر وأفضل.
فاكر مشهد من فيلم فايت كلاب لما وقفوا قدام عربية بتتحرق وبيناقشوا إن واحد من صناع العربيات الرئيسيين كان عنده عيب خطير. العيب ده أدى لحوادث طرق مميتة. حسبت الشركة إنهم لو دفعوا لعائلات الناس اللي ماتوا فهيكون الموضوع ده أكتر فعالية من الناحية المالية من إعادة العربيات القديمة اللي فيها عيوب تغييرها وتصليحها، وده اللي هنحاربه وهنغيره. الإيرادات مهمة والهامش اللي هتحققه مهم، لكن مش ده الهدف. ده مجرد نتيجة إننا بنعمل حاجة عاجبة الناس. هدفنا كشركة هو إننا نخلي العالم مكان أحسن. في الدرايف عندنا كمان أكتر من خدمة زي خدمة السفر، التوصيل والشحن. بيستخدموا الناس لتوصيل الأشياء، بيستخدموها لزيارة عائلاتهم المنتشرة في أماكن مختلفة في نفس البلد. هي شركة بتركز على التجارب وتجربة الحاجات اللي ما اتجربتش قبل كده، وتجربة حاجات جربها الناس التانية وفشلوا فيها. عشان كده ده مش بيوقفنا عن إننا نعملها بطريقتنا. لما بتبني شركة على فكرة غير مادية معينة بتقدر تتخيل إن نهجها ممكن يكون مشكلة من حيث العلاقة مع المستثمرين المحتملين، ولكن إذا كنت في نفس الوقت بتستخدم زي الأسس غير المادية دي وبتحقق نتائج مالية كويسة جدا فده بيغير الوضع. كنا في وادي السيليكون سان فرانسيسكو، ورحنا اجتماع مع المستثمرين. كان مهم جدا بالنسبة لنا. كنا بنستعد للموضوع ده مع أرسن. كان زي قصر جميل، وأساطير عالم الاستثمار الجريء دول من وادي السيليكون كانوا مجرد قاعدين هناك، وأرسن دخل يمشي بالراحة وأخد أحسن موقع في الأوضة، وكلهم كانوا اللي هو تمام، وبدأ يتكلم معاهم بقوة والإيمان بده، وانبهر وقتها كل اللي في الأوضة. وبعدها مسك اللعبة دي اللي كان بيقول عليها، اسمها نيفالاشكا، وهي رمز لصمودنا. اتكلم عن مرونتنا وعن ازاي أعمالنا فعالة جدا وما إلى ذلك. وبعد كده سابها على الترابيزة، وقالوا كلهم ايه ده؟ ليه في شخص عشوائي من سقف الأوضة بيسحب بعض الألعاب أثناء استثمار بمئات الملايين من الدولارات؟ وبعد انتهاء هذا الاجتماع طلبت إحدى مستثمرينا هل أقدر أحتفظ باللعبة؟ لأنها اتأثرت جدا. وبعد كده قالوا تمام، إحنا معاك. تقدر تلاقي مستثمرين كويسين جدا مهتمين بتنمية أموالهم كمستثمرين وكمان بالتغيير الإيجابي في العالم. أعتقد إن الأجيال الجديدة بما فيهم المستثمرين هم أشخاص واعيين جدا، مهتمين أكتر بالمساواة الاجتماعية وإنقاذ البيئة والعدالة الاجتماعية. كان في حاجة جميلة بتحصل هناك لأنها كانت لمحة من المستقبل. ده بيحصل أحيانا مع أرسن لما تتكلم معاه، وإحنا متحمسين جدا لده. ده شبه الصدع في المكان والزمان وإنت بتعيش معاه هناك. لما أرسن جالنا وقال لنا إننا هنبدأ في نيويورك في العمق ما صدقتش. اللي هو إزاي؟ هنبدأ في المدينة الضخمة دي بملايين الناس من مدينة صغيرة في قلب سيبيريا؟ كل حاجة ممكنة. لو نجحت في نيويورك يبقى هتنجح في كل مكان. عشان كده الموضوع بمثابة قيادة لينا. اشتغلنا بجد واجتهاد عشان نعمل كده، وحققنا نجاح كبير في ده. وبسبب احتكار شركات زي أوبر وليفت فعمولة الكباتن هناك عالية جدا، ومفيش عند الكباتن اختيار تاني. فاكرة كويس أول يوم وصلت في نيويورك وأنا بسوق من مطار جون كينيدي إلى مانهاتن. ما صدقتش إني كنت فعلا هناك.
رحنا ايكيا نشتري عفش. جمعنا العفش بنفسنا وكان شيء ممتع جدا. وعملنا مكتب وابتدينا في توظيف الكباتن. كنا بنقعد في مركز روكفيلر سنتر مع كل المناظر الجميلة. كنت متحمس جدا للموضوع، وانطلقنا وكان عندنا رحلات كتير وكنا بنكبر كل يوم. أنا فاكرة عربية كاديلاك ضخمة اتطلبت من خلال الابليكيشن عندنا في رحلة منهاتن. كانت تجربة محفزة جدا بالنسبة لي. ركبنا أنا ونادية في رحلة أتوبيس بين المدن. خلال الرحلة دي جات لي مكالمة من أرسن وقال لي تانيا في حاجة بتحصل، احنا لقينا كذا حادثة احتيال حصلت جوه الابليكيشن. وكنا بنخسر فلوس كل يوم لأنهم في الأساس عملوا قرصنة لتطبيقنا وكانوا بيستخدموه كبطاقة مسروقة للركوب. بعد كام شهر بس قفلنا فجأة بين يوم وليلة. كان فشل. بس كان درس مهم جدا بالنسبة لنا، عشان كده تراجعنا واشتغلنا بجد واجتهاد عشان يبقى عندنا عمليات أحسن، منتج أحسن وخبرة أحسن عشان ننطلق في البلاد المتقدمة. الانطلاق في نيويورك ادالنا تجربة كبيرة حتى لو ما عملناش قاعدة هناك. بشكل عام ده شيء مثير للاهتمام جدا عن الشركة. أرسن دايما بيقول لازم انك تستخلص الدروس من الأخطاء وتتجنب ارتكابها في المستقبل. لما بدأت الحرب خسرت الشركة وطنها، وطبعا كانت صدمة كبيرة بالنسبة لنا، ألم كبير جدا. لكذا ساعة أنا كنت مندهش ومذهول ومش قادر ولا عارف أفكر، لأن الموضوع كان كبير جدا على إني أفهمه، وبصفتي ضابط العمليات كنت لازم أتصرف. كنت لازم أنقذ الموظفين من الوضع ده، بداية من الموظفين اللي في أوكرانيا. كان لازم ننقل حوالي 1000 شخص من روسيا لبلاد تانية، كلهم عندهم عائلات وكان عندهم روابط اجتماعية وكان عندهم خطط وهكذا، وفي وقت قصير جدا خسروا كل ده. كان صعب جدا على الناس. وقت ما تم الإعلان عن العملية العسكرية كان أول حاجة فكرت فيها هو إن ولادي ما بقاش عندهم مستقبل، عشان لما ما بيكونش عندك اختيار ما بيبقاش عندك مستقبل. لازم يكون دايما في اختيار، اختيارات كويسة وسيئة ومختلفة، لكن لازم يكون لك الحق في الاختيار كشخص حر. نظمت شركة إندرايف عملية نقل موظفينها وعائلتهم. نقلوا عدد كبير من الأشخاص في وقت قصير جدا، نظموا كل حاجة وساعدوهم. ما زلنا بنستقبل الدعم للإيجار والمدرسة أطفالنا. ده خلى العملية كلها أسهل بكتير، ولكن ده لازال قراري الواضح بشأن المكان اللي عايزة أكون فيه دلوقتي والمكان اللي مش عايزة أكون فيه. أنا عارفة كده أكيد، وبعمل كل اللي أقدر عليه عشان يكون عند أطفالي خيار في النهاية دايما. ما واجهتش أي نوع من أنواع الكراهية هنا أبدا، لأني من ياكوتيا. لما كان جوزي بيوريلي الشقة في مكالمة فيديو اتكلمنا باللغة الياكوتية. قالت صاحبة البيت واو تحفة، اللغة دي مثيرة للاهتمام، شكلها شبه لغتنا. أول مكان راح لي أرسن كان في الحقيقة عن الناس وتأثيره على الناس، وده كان السبب وراء رغبته الشديدة في عمليات النقل ودعمها. الأشخاص هم اللي بيعملوا الشغل، التطبيق بيتكتب بواسطة الناس، الشغل اللي بيتعمل في البلاد بيعملوا الناس.
بيتم وضع الاستراتيجيات عن طريق الأشخاص. عملنا إعادة تصور لرؤية الشركة ورسالتها. بدأنا أعمال جديدة كتير والمبادرات غير الربحية. المهمة الجديدة لتحدي الظلم ده بيخلق أساس قوي جدا للشركة لسنين كتير جاية. من المهم جداً إن نشعر بالوحدة حوالين رؤية كبيرة تكون لها معنى للكل، ومن المهم جداً إن نتصرف بناءً عليها. مظبوط، ودي حاجة إحنا مسؤولين عنها في التسويق عشان نتأكد إنه هيبقى حقيقة واقعية. سميناها Envision. ده جزء مهم جدا من الشركة. احنا بندير 10 مبادرات غير ربحية وهتبقى أكبر وأكبر وأكتر عالمية. فريق ستارت هو برنامج لطلاب المدارس من البلدان النامية عشان يبقوا قادة مستقبليين من خلال التعليم. كنت بدرس التربية المدنية في الفصل لما جه أستاذ فيكتور لمدرستنا. جت منظمة اسمها بينيت عن طريق إندرايف لتعليم بعض الطلاب كيفية برمجة الألعاب. ممكن يختاروا 15 شخص. أطلقنا مبادرة بيجن IT غير الربحية في عام 2013، وكانت الفكرة الرئيسية هي تعليم الأطفال في المدارس الريفية النائية ودور الأيتام أساسيات تكنولوجيا المعلومات لتحفيزهم على اختيار مهن في مجال التكنولوجيا. قررت أعمل كده عشان فاكر كويس إزاي حسيت بدافع داخلي على دراسة تكنولوجيا المعلومات أول ما هداني والدي العربية اللعبة. عارف، في بعض الأحيان يكفي لدفعة صغيرة جداً لتغيير حياتك كلها. خلال ال10 سنين اللي فاتوا اشتغلنا مع أكتر من 120 مدرسة ودار أيتام في أكتر من 13 دولة. البرمجة عادة بتكون ممتعة بالنسبة لي. اتعلمت ازاي أعمل ألعاب وإنشاء مواقع إلكترونية. ما بيقتصرش الموضوع على تعلمنا البرمجة بس، بيعلمونا حاجات بسيطة عن كوراي درو وإزاي يرسم جوه الكمبيوتر كمان. الموضوع ما يتصدقش لما تشوف تأثيره على حياة الطلاب، وبيمنحهم الفرص اللي ما كانوش فاكرين إنها عندهم، وبيمنحهم المهارات والثقة بطريقة مختلفة تماماً، والتفكير في إن المشروع اللي جاي هيتم تشغيله وهيكون افتتاح جامعتنا في كازاخستان مجاني لاستخدام أي شخص، تقديم فرصة حياة مختلفة تماماً ليهم. إحنا بننتقل لمرحلة جديدة من بيجن IT. دلوقتي هنسميه بيجن آت، وهندور عن الأطفال اللي عندهم إمكانيات قيادية واللي بيهدفوا بشكل طبيعي للعطاء، مش بس يستفيدوا هم. بصراحة أنا بعشقهم، زي ما بسميهم هم ولادي من فريق ستارت تيم. هم رائعين فعلاً، ولما تتكلم معاهم هتقدر تشعر بانفجار من الطاقة. ده الشعور اللي بتحس بيه لما يكون سنك 16-17 سنة، لما تكون حياتك قدامك والعالم تحت رجليك. الطاقة اللطيفة دي. تخيل 1 أو 2 أو 3 منهم. تخيل إننا نساعدهم على إنهم يكونوا قادة في بلدهم، قادة في منطقتهم، قادة في عالمهم، وده هيغير مرة تانية حياة عشرات لمئات الملايين من الناس. عشان كده لو لقينا طريقة كويسة لعمل ده فنقدر نعمل إعداد لقادة مؤثرين جداد. أنا مؤمن بالتعليم. الموضوع بيتعلق بالمساعدة في بناء مجتمعات يمكنها مساعدة نفسها، ويمكنها النمو لدعم الشركات الناشئة ودعم التوسع في أماكن في العالم ما كانش فيها حاجات زي دي قبل كده. وإحنا عارفين إيه اللي لازم يتعمل، ونقدر نساعد في تحفيزها وتهيئتها ووضع شرارة صغيرة تتحول للهب يتحول لنار فرصة في المناطق المحلية. إحنا مش بنسميه نشاط خيري أو اجتماعي، ده شكل واحد من أشكال تحقيق مهمة إندرايف. النهج ده بيمنحنا كل من القوة الداخلية والتحفيز الداخلي والدافع الداخلي. إندرايف
معظم الأشخاص اللي بيجوا لصالون حلاقتي بيبقوا طلاب. لو كنت عايز تيجي هنا عشان تقص شعرك تعال على طول لو أنا في البيت. مفيش داعي تفكر في إنك معاك فلوس أو لأ. أنهي قصة شعر دي؟ دي قصة شعر اللي ما عندهمش أبهات، يعني الأيتام. لو عندك شعر طويل ما تفكرش في الفلوس. تعال بس وأنا هقص لك شعرك. هعمل كده. هساعدك طبعا، شكلك يبقى تحفة بدل ما يزعلك المدرس في المدرسة، بالذات لو كنت يتيم، خاصة اللي فقدوا الأب. أنا عارف التجربة الصعبة دي وعارف بتبقى حاسس إزاي لما تفقد باباك. بشتغل دايماً بالليل بانتظام عشان البنات اللي بيخرجوا يسهروا أو يحتفلوا هم كمان من حقهم إنهم يوصلوا بيوتهم بأمان من غير ما يتعرضوا للتحرش، من غير إزعاج. حتى لو كانوا مروحين متأخر لازم يطمنوا إنهم هيرجعوا بيوتهم بأمان. ده سبب مهم جداً بالنسبة لي إني أشتغل بالليل. بدأت مشروع وانضم لي كابتن من المجموعة. لو تعرضت للتحرش أو الإساءة ومش معك أي فلوس هنوصلك بيتك مجاناً. وأنا عايزة أساعدهم. الأمومة متمشية بشكل كويس جداً مع إندرايف. حابة فكرة إني حرة ولسه عارفة أخلي بالي من أطفالي، ولو احتجت لفلوس بخرج أشتغل وأكسب فلوس وأرجع البيت. بس أنا أعتقد إني حتى لو جات لي وظيفة تانية برضو هكمل في الشغل مع إندرايف وهوصل للي عايزاه. ناس كتير صنعت حاجات جديدة بالتكنولوجيا، وأنا كمان عايزة أعمل كده. عايزة أطلع أفكار جديدة عشان يقدر الناس يستخدموها وتسهل عليهم حياتهم. أكبر حلم ليا هو إني أبقى محقق جنائي. عايزة أساعد في مكافحة الجرائم الإلكترونية. أنا بس عايزة أخلي كل مكان حواليا يعم السلام. أنا عايزة أساعد الناس المضطهدين في جميع أنحاء العالم. عادة بتبدأ السينما الساعة 4 المساء، أو تروح لأول وبعدها توصلها البيت. مش هيبقى الوقت متأخر؟ لا مفيش مشكلة، عادة الناس بتروح السينما بعد الظهر. نقدر نروح بالليل مش كده؟ بعد صلاة العشاء. في واحدة حوالي الساعة 6:30 المساء. الأمر ممتع، فيلا بينا. Narmaqardi chunqutuk, sikkiit yolli semeydik. Tidar künni sulastık, isürah bitten, isteminnek avbudur oğlum. Ağop butun, yadoydu butun, ayattar bıt, aramatçılı oturdunar. Jallah oğlum. احنا قمنا بتغذية النار، دلوقتي لازم نغذي الأرض. عادة بندي 3 أولادوشكي اللي هو البانكيك للأرض، وبس كده عملنا كل طقوسنا. أنا متأكد تماماً إننا عايشين في عالم صعب تفسيره بالقوانين العلمية بس. وكان في بعض الحالات في حياتي لما شفتها لما كان عندي 6 سنين. كان يوم مشمس، مش فاكر ازاي وصلت للمكان من غير ما يكون في حد معايا. كان المرعى ده مليان بالشجيرات الصغيرة والأشجار الكبيرة،
وبدأ شيء صغير يقع عليا ولمس راسي وانفجر على شكل غبار ناعم، وسمعت أصوات كورال اللي كانت بتستخدم طريقة غريبة جدا في الغنى. بعد سنين كتيرة اكتشفت إنه كان غنى حلقي، وأنا كنت خايف. روحت البيت وقلت لوالدتي على القصة دي، لكنها ما فهمتنيش لأني كان عندي 6 سنين، وكان من الصعب جدا إني أشرح لها اللي حصل. وكان عندي قصص كتير في حياتي، وأنا عارف إننا عايشين في عالم معقد أكتر من كده بكتير. كنت طفل سعيد، لكن الفكرة إننا ساعات كان بيبقى ما عندناش أكل في البيت، وأحيانا ما كانش بيبقى عندنا كهرباء لمدة أيام في نص الشتاء، وكل ده اداني القدرة على إني أفهم الناس دي في كل أنحاء العالم بشكل أحسن. لأن أنا من مدينة صغيرة، ودايما كنت فاكر إنهم لازم يكونوا محترفين أكتر وخبرة في مكان تاني، وإحنا ناس بسطاء من القرى. أنا عن نفسي من قرية، وعشت طول حياتي في قرية، عشان كده رائع إن الموضوع طلع ممكن. وأعتقد إن أهم درس اتعلمته من أرسن هو حقيقة فكرة إن مفيش حاجة مستحيلة. الموضوع ليه علاقة بتجاوز العقبات والتغلب على التحديات، وإزاي تكبر وتبقى أقوى، تطور نفسك وتبقى أقوى في كل مرة. لازم ما تركزش بس على الأهداف، لازم تركز على الطريق، على الرحلة. ولو كنت بتعمل حاجة مهمة بالنسبة لك، وهي حاجة ليها مغزى كبير بالنسبة لك، وقمت بتطوير بيئة خارجية خلال الرحلة دي، فهتحصد أكتر وأكتر مع كل خطوة، وده شيء محدش يقدر ياخده منك. حتى لو مش هتوصل للقمة، هتكون كل حاجة متاحة ليك، وهيمنحك الإعداد ده ثقة أكتر. واللي مثير جدا للاهتمام هو إنك هتوصل للقمة باحتمال كبير. كل نجاحات إندرايف مبنية على فريق عمل مذهل، دوافعهم ومواهبهم الكبيرة. وحابب أشكر كل أعضاء الفريق على إيمانهم برسالتنا والتزامهم ووجودهم معايا طول السنين اللي فاتت. شكراً ليكم.